فيروز تغني واثقة أجراس العودة فلتقرع. في غزة أبطال أهدوا للأمة مجدا، يتشعشع قد صدقوا الله فأرشدهم لطريق التحرير الأنجع، وأعدوا العدة من غضب صاروخا صنعوا لا مدفع. والخبر العاجل نسمعه في يافا زلزال يصدع من تحت الأرض، نتنياهو سمعوه بتهديد جعجع. القصيدة للقدس. ما كان للزيف وجه يحجب الشمس، لكن فرط الخنا قد ينطق الخرس. لم تنحني طفلة الأقصى لمغتصب، وابن الخيانة عبد طأطأ الرأس. لا يملك الحق مثلي وليس له باع على الأرض حتى يمنح القدس. لا يملك القدس إلا من يعيش لها، وآية الله في الإسراء لا تنسى. كم أسقط الغدر في التسويف أنظمة، وليت يعطي لها لنا تاريخها درسا. كاد الربيع بأن يمتص نخوتنا، لولا الحياء وكدنا نفقد الحس.